السلام عليكم. فيديو هذا برك حبيت نوضح واحد الامور، واحد les messages يخرجوا في للانسان كي يكون يسوق، مثلا antipollution contrôler، مثلا injection contrôler، مثلا كاين motopropulseur défaut، كاين كل طوموبيل واش تخرج لك. مع الاسف الشديد، وانا نتاسف، علاش نتاسف؟ الديقلي كي نقول لك الديقلي الديقلي. عيط لي، نعطيكم واحد المثال، عيط لي انسان عنده، ان شاء الله يسمع الفيديو هذه، عنده رونو قاجار ولا عفسه هكذا. المهم قال لي خويا العزيز حبيت نقي catalyseur، قلت له entretien، قال لي لا لا، ويشعل لي antipollution à contrôler. قلت له خويا العزيز antipollution à contrôler لازم دير لها سكانر باش تعرفوا راهو الخلل، ومن بعد حنا نقولوا لك واش لازم دير، est-ce que تنيطواي catalyseur ما تنيطوايش. وكل ال catalyseur كي يكون حديده وفيه شبكة لداخل ما راح يسينيالي لك والو. شحال من واحد كل ما طالو تنغلق وما سينيالي والو، يعني خمم شوية بك حديده تسينيالي لك، filtre à particules يسينيالي، catalyseur في l'essence كاين لي سينيالي كاين اللي ما سينياليش. انسان شغل يسمع للناس تاع مهنه، ناس اللي راهي في الميدان، راهم يجوزوا عليها حالات يوميه، تسمى خبره راهي في الميدان. تسمى كي نقول لك حاجة اسمع لي. المفيد جا عندي لقى شوية الغاشي، هرب راح عند واحد جاري تما راح نقالو catalyseur. يعني لو كان ماشي الواحد ما جاش يخاف ربي كنت ندخلو نقيلو catalyseur ونتلقو بال problème. يا عباد الله، كي يكون عندك antipollution à contrôler يخرج لك système antipollution à contrôler، حب يقول le système فيه خلل، ماشي حب يقول ال catalyseur. يا عباد الله، ماشي حب يقول EGR. La pression curaline داخله في système antipollution، débit d'air mesuré داخل في système antipollution. باش نهضروا بالدرجه، يعني الضغط تاع التيربو داخل الريح كي يكون داخل، نهضروا بالعامية الريح اللي يكون داخل الموتور عنده علاقة مع l'antipollution، المازوت اللي يكون في الموتور عنده علاقة مع l'antipollution. تسمى يكون عندك capteur عيان تاع ريح ولا تاع pression ولا تاع débitmètre عيان ولا chute de pression تاع suralim، تسمى suralimentation طايحه، راح يخرج لك système antipollution contrôler. حب يقول هذا ال système antipollution اللي هو منظومة كبيرة هكذايا، كل حاجة تخدم خدمتها باش يديروا احتراق كامل، باش يكون le système antipollution هذا يخدم مليح باش ما تكونش la pollution. تسمى مجميع حاجة في المحرك عندها علاقة مع système antipollution. يفسد لك capteur de température يقول لك système antipollution، يفسد لك capteur de pression يقول لك système antipollution. تسمى le système complet لازم يتكونترول. علاش خدموا سكانر؟ داروا سكانر. لو كان هكذاك مالا catalyseur ما كان لا نديرو سكانر. خرج لك واش يقولوا système antipollution، تنحي catalyseur تنقي، ما تسحقنيش انا كاع، نحيت تنقيها يا نظفوها عاود ردوها راح لك problème. ماشي هكذا نعلو بليس. راكو تعاونوا في هاد العباد اللي هم يسرقوا في الناس، راكو تعاونوا في هاد العباد اللي خاطيهم الصنعة وما يعرفوش شنو الصنعة ودخلوا لها من باب دراهم، ما دخلوش كحب للصنعه. يعني ما نطولش عليكم، انسان كي يشعل له système antipollution contrôler ولا injection contrôler، ما تروحش دوكا injection contrôler واش دير؟ تعاود HP، تعاود تعاود تعاود، واش تعاود؟ يعني انسان خرج لك injection contrôler، injection contrôler تسمى انت قال لك روح contrôler. وين تكونترولي؟ في الدار ما تقدرش، لازم تروح للورشه. كي تروح للورشه يدير لك سكانر يكونتروليه. سبحان الله العظيم، كيما عيينا نهضروا من بعد يجوك عباد غالقين راسهم. سبحان الله، système antipollution راح ينقي catalyseur، وكاين مع الاسف عنده كراج يشعل système antipollution catalyseur EGR. النعلو بليس، النعلو بليس. le système المنظومة complète فيها خلل، كاين خلل في بلاصة اسكاني يبان راهو الخلل. هذه هي، ان شاء الله الفيديو يكون فادكم، وان شاء الله بارطاجيو باش الناس تعرف واش حب يقول système antipollution. رانا نتعبوا، رانا نعكشوا مع الناس وما يسمعوش. لا اله الا الله محمد رسول. على كل حال الانسان كيما هذا اللي راح نقى catalyseur يخرج ويشعل له système antipollution، ومن بعد يبدا يحك في راسو هكذا بيدو ويكون يسوق ب la droite، يبدا يحك راسو بيدو la gauche ويقول oui عنده الحق حبيبنا وكان غير سمعت له. انا نقول لك مبروك عليك العود، ان شاء الله تكون المعلومة وصلت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.